نعم تفضل يعني حجي. احنا انا واختك ام العلوم. نعم. مطلقات كل شيء ما نريد. يعني مطلب شيء رعاية. لا رجل يعني انا من راشد استاذ كرار، يعني بس الحجات توفر الرعاية، يعني الحجية المفروض انا عوف الرعاية، يعني انا اشد، انا استاذ علي العميل، يعني الحجية ايش عجب ما ميت لي هسه حجي. تفضل شفتي يعني شو تطلبين من الحكومة؟ احنا طالعات يعني هسه ام مجبل ام عدنان يشوفني تموتي طلعنا بالتلفزيون وانت حجي، يعني بس عوف نريد لنا رجل منك. هو الرجل من يجي تجي الرعاية، تجي الرعاية. شغل كان عمل كان شغلنا احنا عمال هنا عمال. يعني انا يعني بشرفك يعني ابنها يعني مرة كبيرة انت هم تشتغل يعني وين راحت يعني هاي الام يعني تفضل يعني الام يعني ليش هيك يعني توها قالت مطلق، يعني امك تخليها تشتغل هاي اكيد من وراء الشناي. يعني شنو مناشد؟ يعني تفضل مرة عمرها 90 سنة بنشط الحصان، يعني تفضل شنو مداك ومدى يعني شنو يعني على محمد، يعني انا اناشد هاي ياخذونها عسكر يعني لا انا اناشد مو انت. يعني تفضل شوف مرة يعني المطي تشتغل عماله ليش ما انا يعني حجي يعني مناشداتك شنو رحمه لوالدك يعني مناشداتنا اللي شوفنا مرة واشتغل عماله يعني لا رعاية استاذ لا رجل استاذ علي خل النظارة شلون يعني ناس متطفله لا يعني تفضل يعني ارض زراعية يعني الحجية خطيه ما تعايش، واحنا نغذي الشرق الاوسط كله نفط خالص. احنا العمارة عندنا النفط وين ما تروح نفط. حجي يعني منو المسؤول يعني تفضل يعني بشرف المسؤول منو على هالوضعيه؟